سلام البنات، حنبدا لكم في ال métrage تاع سروال شلقه. سروال شلقه شحال يدخل فيه القماش؟ Bon، يدخل فيه une fois la hauteur. واش معناتها une fois la hauteur؟ معناتها كي تجينا la cliente نقيسو لها من la taille تاعها حتى للارض، هذيك هي une fois la hauteur. Plus نزيدو talon، ما ننساش parce que سروال شلقه يتلبس بال talon، plus نزيدو les valeurs de couture. Les valeurs de couture داخله فيهم la ceinture تاع la taille plus les valeurs يقعدوا من تحتها، donc نزيدو 10 واحده اخرى. Ça fait une fois la hauteur من la taille، نقولوا زعما عندها 1 متر، نزيدو 10 تاع les valeurs de couture plus 10 تاع ال talon، معناتها 1 mètre 20. 1 mètre 20 تكفينا باش نديرو سروال شلقه الوحده في les normes، طول تاعها 1 متر من la taille للارض. وقتاش نسحقو plus de une fois la hauteur؟ Plus معناتها اكثر من une fois la hauteur، كي تكون وحده سمينه بزاف. شحال سمينه بزاف؟ Parce que كاينه لي سمان mais une fois la hauteur تكفيهم. يكون tour de hanche تاعها ي dépasser العرض تاع القماش. العرض تاع القماش فيه 1 متر 50، donc ولا كان tour de hanche تاع la cliente كتر من متر و50، زعما متر و60، متر و65. وكاينه مالفا نخدم ل des clientes tour de hanche تاعهم كتر من القيس تاع المتر، المتر فيها متر ونص، فهمتوني؟ Donc لتماك نسحقو plus de une fois la hauteur. ولا كانت la taille تاعها عاديه، une fois la hauteur تكفينا. ان شاء الله نكون فتكم بهذه المعلومه.